أقوى الإفكتات الصوتية الموجودة عالميا والمشهورة. هذه الإفكتات قمت بتحسينها، يعني لو دورت عليها في أي مكان مستحيل تجد مثل هذه الجودة التي سأقدمها لك، لأنني مهندس صوتي قمت بتحسين جودتها. في بعض الإفكتات التي قمت بتقسيم أصواتها، مثل السيارة عندما تنطلق من اليمين وتذهب إلى اليسار، يعني كأنك داخل الفيلم والشيء الذي تريد أن تستعمل في هذه الإفكتات. تقريبا كل الإفكتات في كل المجالات. أتمنى أن تعجبكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو والتعليق، وشكرا لكم على دعمكم.
Please,